سلام تنابب بزلكم ويبصحون كبرات تخطاتلتنا نمكتالكم امسجنا ناب تفلاماي زينانا كنسغر حلافي ركب حزب منغست نبر كاب مسراتي ود بسمرت زغونه ردا حلفهم تግራይና 4 سبات يعني رب مال قدم حز زي تسمعوا حسابات اوصيهم لا الى تخورو او كيد وي تصبا ويحنا نوع الخ تقصل او تحوار زغبرك كن حوار تسرع زغبا هابزل على واي صفعنا هي وحات حوار 4 سبات انا تخال اي ملكوت ناوزيا حزون كل يرخ قبر يدلي نزخونه كادري ملكوت يزول امنت يبلين نزخونه كباب زملكوت يخونن نزخونه محبرسب زملكوت يخون نا اي 4 سب طنسسي اذا نقتل انت خوينا حزون حتون زلعل سب ناصلم خن نطقع خن تخد انت خوينخا اتا حز زلاونا يتركبن زول امنت يزلني خالي تاطايم زرغل زلو نماتم خرخو انصيتي ماتم نوركاب سبت يتقتل انت خوينكا ماتم نوركاب بمدشته بر تخفت خوينكا حساو تريفو ماتم نمركاب كبابي تنعست خوينكا خمصاينوا انتي يولكم زلو محبرسب ሃይማኖት ከይተረፈ ተግልል እንተ ኮይንካ መሰለ ትግራይ ይጭነቀለሁ ዝብል አካል ብሽሙ ማለት እዚ ሸፈጥ እዩ እዚ ንማል እዩ ናብታ ከባቢ ቁሩብታ ይኽብል ኮንሰርኑን ስለ ዘሎ ተሓደ ግዜ ዝበልኽዋ ቪድዮ መሊስ ይርአያ ዝኾነ ትግራዋይ መሊስ ይርአያ መን እንትኾኒ ትግራዋይ ይኾን መን እንተኾይኒ ህወሓት ይኾን መን እንተኾይኒ ትግራዋይ ዘይኾን ኢቭን ማንነትካ ቀድስ ዝበካ መን እዩ ነናተይ መን እዩ ዝሓተኒ እዚኣ ኸይዳ ንህወሓት እያ ተጥፍእ ናይ ህወሓት መርሕነት እዩ ነዚኣ ከም ባዕቲ እናተጠቐመ ነዚኣ ዝሕባእ ዘሎ ዋ ሓቅን ደሞ ብትግርኛ ብፃዕዳ እንዶ ክንዛረብን መን እዮም እዚኦም ከምዚኣ ዝገብርሉ መን እዮም ንዝኾነ ከባባ ይውክሉ ፅኑዕ እምነት እዩ ዘለኒ ዝውክልዎ ማሕበረሰብ የብሎም ዝወከሎም እውን የብሎም ንሶም እዮም ባዕሎም ከምዚ ንጉሳን ኮይኖም تسعين مالتها كل تقرأ يا أخي تبدل كل تماسة لعلي سلاسة تشكركرتي بسردو تعاتين يركبات باهيلوم بركت زوالات تشكركرتي شغط عيننا بتقرأ يقو عذاب زنبرا لقيزي قد مربعة معالتيها بكل العفر فلوي بوتا أدايتو تعاتين كي حلفات غير نيرانين نحن سوسنا ساعات يحلفات باهيلن 100 كيلومتر مستقو عذاب بسردو اندغنا تخلكلن كساب حزيت طويلن يركبام مغنيها تطو مباليين اي تفلتن زاقيد العلى حموشت معالتي أوصرنا لهم مغنياتو اتهم زعاقتون انتقلتو دمام بالعلي تأزيزنا يمزولهم بتمساسا لدمانا بتقراي بمسمر دسيز مساز نبرا لعلي 7 تشكركرتي أبا ولديا بقمروك تعاقتن محلف سئينا اللوات باهلهم زينا بتقراي زعاتو هزلوا مخاين نمنتاي عقتها كم زلوا استفلالي حساباتي وهاب كوانتهالهم بفلاي دما منغستي إرترا أبا تقراي زلوا شقط أوطيو يوصدلو بزبل حساب مهانقن بزحات زأمنلو زلو يوم نسرعت بلصقنا بوتا دراو سقومتي كاب كل العفار نمصراق دلونتو كم زصفف وانا ازاز حيلتاتنا صنت عفار حاج ابراهيم عثمان علي قليصوم اتوتا دراو وفريا بقروا كم زجمرون ابريهلهم ستالين قبر سلاسي مس بريزيدنت ኢሳያስ አፈወርቂ አብ አድሃሎ ተራኺቦም እንኳን ለ34ኛ ዓመት የጉንበት 20 የድል በዓል አደረሳችሁ። የጉንበት 20 የድል በዓል በጦር መሳሪያና በጦር ብዛት ብቻ ለሚተማመኑ መሪዎች ጥሩ ትምህርት የሰጠ ነው። አሸናፊው ዓላማ ነው። ለዚህም የትግራይና የኤርትራ ለጋ ወጣቶች በጋራ የከፈሉት መስዋዕትነት በታሪክ የሚዘከርና ደርግም የማይረሳው ነው። ሌሎችም አብነት ሆኖ ይቀጥላል። አበዝብል ጽሑፍ ምሽ ኢሳያስ አፈወርቂ ኮፍ ኢለምና ዋጉዕ ዘርኢ ምስል ሰዲዱሎም ጋዜጠኛ ስታሊን ኢሳያስ አዋግዕዲ ወይስ ቃለ መሕተት ገይርሉ ከሳብ ሕዝግን አይተፈለጠን بتمساسالي أغنياتا تشعبيا توكلتي أمحارانا بتصمدو كاتو حاتيتم قبلهم ناي قدو اندالكاتشون سجين مسلتات لطيفهم اللهم أبدأ زركبو أمحارو أبقربا كزينا بتصمدو بمتو أزيو أقدا سركبات أبس مرا كايد مدلوات يقبركم زليوم قليتهم وناني دادابيت ميديا هايلا الرفاينم تاوعت أقريبهم كم ذات ريواز لهم حزم مالت زيوم يوم عفار يمنيو زيت زغن
كندزي زأكل نعدو هو استدالو من سي سكعز وص انتاي تجورنير تاي تجورنير ويل قوقو نزغل ندهو بيزاهم تاسلطانكم منم يبلان عديكم تبلع زلهم بليز زغل سبي مصابل نزي ازغل سبي مصابل هزو وديبو مس عفار ديل زغبر ون مس عفار ديل كغبر مسكالي ديل زغبر ون مسكالي ديل كغبر زغل سبي مصا زغل سبي مرحيا زعدبل كل يواصل ززلو ممحدار ورد حفرم نميت نتسعن وغنات تربحتي من برغزا زغبر لومي امن قرن عمبير لهم ابزلوم زتنبر امن قرن من برز عدلو اكلات دمام سدرا سوات حربنيات تغارلتي ندعت شعت عمد توديبم صنح ممرانن كالوت كفال محبرسب نيو تبايل لهم كما حبريتا ركب حزبن كتما عبي عدي محدار ورد حفرم نميت نتسعن وغنات تربحتي من برغزا كغبر لومي امن قرن عمبير لهم ابزلوم زتنبر امن قرن من برز عدلو اكلات دمام سدرا سوات حربنيات تغارلتي ندعت شعت عمد توديبم صنح ممرانن كالوت كفالات حبرسب نيو بتمساسا لدمام اب كتما عبي عدون نسدرا سواتن حربنياتاتن مريتن معدال توغينو سرح كم تجمره تفليط لهم مراحي جوجل حماس أبك أزاكم سقطل قدم منيسر إسرائيل بنيامين نتانياهو قليصهم محمد شينوار سراوي إسرائيل بعصر سلسوكم بتاب دوباويت كتما كان يونس أبزاكايدو سرحيت كم سقطل نتانياهو تقيسيهم نتبشو عاتا تقمتي إسرائيل سلسنا بلعل إسرائيل تفتس مهندبتاو متقعاتي حماس زودب مراحي اتجوجل نبر حو يحيى شينوار أبزحلفة تقمتي مقتالو يذكر ناميبيا نتي بجرمناويان غزاتي تفصم هلقيت تذكيرا وعلام اتي نفلم اوان اهغراو معلت قوينو تذكر اب مبل 20 كفله زمن تفصم فلامي مصنات علي تبايلو بتمرامرت تاريخ زغلص يوم غزات وتادرات جرمن مبزحتهم ابالات بهرات أظاهرون نامان زغنو لعل 7,000 كم زقتلو يفلت موداتا الرئيساتات أفريقيان سدتنياتاتا بقمقم حدا دسيت كاريبيان ترخبهم مستي أبا كانوان استفال دسيت سنت فينتوس غرانادايسن أبوشت جالباز ترخب عصت حدا الرئيساتات باسبورت هاجر مالين كالوت هاجرات أفريكان كم استرخبهم تفليت لهم موداتا ناب زرزر زينا كنسغركم بحقي اب دوبات تግራይ እንታይ ዝፍጸም ዘሎ እንታይ ዓይነት ምዕባለታት አሎ ዝብል تحستيوم دحر كوينات تግራይ سراويت ኤርትራ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ዞባ ምብራቕ ትግራይን ገለ ከባቢታት ሰሜን ምዕራብን ተቆጻጽርዎ ከም ዝርከብ መራሕቲ ትግራይ ክኸሱ ጸኒሖም እዮም ነዚ ክስታት ዝነጽግ መንግስቲ ኤርትራ ድማ ሰራዊቱ ኣብ ላዕላዊ ግዛቱ ከም ዝርከብ እዩ ብሚኒስትሪ ዜና ኣቢሉ ተደጋጋሚ መግለጻት ይቡ ነይሮም ካብ ዝሓለፈ ሰሙን ጀሚሩ መስመር ዘላንበሳ ሓዊሱ ገለ ከባቢታት ደቡብ ከም ዝተኸፈተውን ብሰፊሑ ክዝረብ ቀኒሎም ካብ ከባቢ ዘላንበሳ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዘመላኽቶ ሰራዊት ኤርትራ ንዝሓለፉ ዓመታት ካብ ዓዲግራት ናብ ዘላንበሳ ኣብ ዘእቱ መስመር እንዳቐሽዑቡ ወይ ድማ ዓዲ በዓልስዋ أبز بهالكبابي زرقحبو تصنح مفتش كلام أبز حالف عصرت قنبت كلتشن عصر شوعتن عمت مرات كمزل على تفوليت لهم كان ميو بز مسمر زحالفو السبات كون موقع عزياب بسراوي تيرترام تفتش تغير لهم نابكتما زلام بصي حالفو ويقع عزو كمزنورو زفلت يوم ولا تكيلا انت العالم أو تغبابي وتدرات إرترا كمزركون كمزين سحاون تفوليت لهم أبز مسمر سبا كون مكينا كأتو كوتس انكالو فتشانيريوم حزز كيلا زي تلعلو كابزو صاغن كالي استفلي معبال يلن كاب عدغرات كتاعتون كلهم ابزلو صغماي مسمر كلهم وتادرات إرترا አለው يوم ተባሂሉሎም أبزوان سراوت إرترا أبزوان حصا أبزالان بصادما عد حقي أديس عالم عد عسرتم أبزبها الكبابتات كم أون وسنا وسن إيروب كم زركب اتي حالافي وسيقو أردي لهم كابزالان بصاستات 10 كيلومتر رحيقة بتركفاتي كاب كلتشن 16 عمت مرد جميرو كيلا ببعال سلطان آتاون قمروكن إيتيبيا سلوزلهم أب دوب سروع نقداو منقصاص مقبار أي كالن دما تباهل لهم
ነበርቲ ሸራሮን ራማኖን ኣብ ተኸባብ ዘሎ ኩነታት ተመሳሳሊ ምዃኑ ይዛረብለው ብሰንኪ ኩናት ካብ ባድመ ተመዛቢሉ ኣብ ዘዋና በሸራሮ ዝርከብ ካሊእ ምንጪ ሰራዊት ኤርትራ ሰንበለ ካብ ዝበሃል ከባቢ ጀሚሩ ኣብ ባድመን ካልኦት ከባብታትን ከም ዝርከብ ሓቢሩ ህዝቢ ኮንዶኾን ሰላም ይመጽሞን ኣብ መረበትና ንምለስ ዝብል ተስፋ እኳ እንተሃለዎ ኣብ ዘዋን ግን ካብቲ ልሙድ ህላወ ሰራዊት ኤርትራ ወጻይ ዝተፈለየ ሓድሽ ምንቅስቓስ ምስሓብ ሰራዊት ኮነ ምኽፋት ዶብ ከም ዘየለ ተፈሊጡሎም ክሳብ ሕዚ ምንም ዓይነት ምንቅስቓስ የለን ዝወፀ ሓይሊ እውን የለን እኳ ዳስ ኣብ ዙርያ እንዳ 23 ሓይሉ ኣጠናኺሩ ከም ዘለዩ ሓበሬታ ዘለኒ ብዘለናዮ ኣንፈት ሸራሮ ሰንበለ ባድመ ኣብ ዘሎ ከባብታት ዝተኸፈተ ኬላ የለን ናብ ቦትኡ ዝተመለሰ ገባር ኮነ ተመዛባሊ የለን ኢሉሎም ኣብ መስመር ሸራሮ ሰንበለ ባድመ ካብ ሰራዊት ኤርትራ ወጻኢ ሓይልታት ትግራይ ኮነ ሰራዊት ምክልኻል መንግስቲ ፌደራል ከም ዘለው ድማ ተፈሊጡሎም ኣብ ከተማ ራማን ከባቢውን ዘሎ ምንቅስቓስ ካብ ትግራይ ናብ ኤርትራ ካብ ኤርትራ ናብ ትግራይ ዝግበር ዝኾነ ወግዓዊ ምንቅስቓስ ከም ዘየለን ብወግዕ ዝተኸፈተ ዶብ ከም ዘየለን ገሊጹሎም እንተኾነ ዘይስሩዕ ንግዳውን ማሕበራውን ርክባት ከም ዘሎ ኣቶ ኣማኑኤል ዝተባሃረ ነባሪ ከተማ ራማ ተዛሪቡሎም ጥሪት ወይ ኣግማል ካባና ናብ ኤርትራ ወይ ካብ ኤርትራ ናባና እንተሰጊረን ዓበይቲ ዓድን ጸጥታ ኣካልን ብሓደ ኮይኖም ዝምልስሉ ኩነታት ኣሎም ቅድሚ ሕዚ ግን ከምዚታት ተርእዮ ኣይነበረን እዚ ዶባት ጽዑቕ ንግዲ ኮንትሮባንድ ዝካየደሉ ምዃኑ እውን ሓቢሩሎም ብገጠራትን ኣብ ተኸባቢ ዝርከቡ ሩባታትን ናይ ምግቢ ተንከፍ ዝኣመሰሉ ሕጋዊ ዘይኮኑ ምልውዋጥ ንግድሎም እቶም ካብ ላዕሊ ዝመፁ ማለት እውን ካብ ኤርትራ ባዕሎም እዮም ዝእዙዙና እቲ ነባሪ ወሲኹ ኣብ ከባብታት ዶብ ሓይልታት ትግራይን ሰራዊት ኤርትራን ከም ዝርከቡ ገሊጹሎም ንምክታልኩም ኣመስጊና ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ ሰላም ንህዝቢ ትግራይ